ما رأيكم في من يخاف الموت خوفا شديدا عطل معه حياته فلا يرى أن يتكلف مثلا ببناء بيت لأهله حيث إنه يعلم أنه ميت، فلماذا يتكلف ذلك؟ يتكلف ذلك حتى يعلم الله أجره ويدخل ثوابه يوم أحسن لورثته، وقد قال صلى الله عليه وسلم: إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير لك من أن تذرهم عالة يتكففون الناس. إن الإسلام دين عمل وليس دين عبادة فحسب، بل جعل العمل من العبادة، حتى اللقمة يضعها الرجل في امرأته يكون له بها أجر، حتى ما يضعه جماع قالوا: يا رسول الله يأتي أحدنا شهوته ويكون له بها أجر، قال: أرأيتم لو وضعها في الحرام لكان عليه وزر. فالإسلام دين عمل، ما هو دين خمول ولا هو دين كسل. كون الإنسان تأتيه الوساوس من الموت يجعلها تمنعه من حدود الله ومحارم الله، لكن لا تمنعه من أن يصلح حاله وحال أولاده وأبنائه ويحسن إليه من بعد موته، لأنهم إذا لم يجدوا مثلا سكنا يسكنون فيه ربما انتقلوا هنا وهناك فتعرضوا للفتن وتعرضوا للحرام وتعرضوا لجار السوء، تعرضوا لأمور لا تحمد عقباها. وذلك ينبغي عليك أن تأخذ الأسباب من الآن، ولا حرج أن تشتري الأرض وأن تبني الدار وأن تحسن لأولادك، ويكون لك هذا من الأجر في إحسانك إليهم بعد موتك، فهذا ما تثاب عليه بإذن الله عز وجل وتؤجر عليه بإذن الله. فهذه من حسنات الإسلام، أنه لا يجعلنا فقط نقتصر على الرهبنة. والخوف نوعان: خوف فيه التزام بحدود الله عز وجل، وهو الخوف المحمود، وأشار إليه شيخ الإسلام بكلمة جميلة لطيفة، فقال رحمة الله عليه: أصل الخوف ما كف عن حدود الله وما زاد فلا يضرك تركه. أصل الخوف، انظروا إلى هذه الكلمة العظيمة من هذا الإمام الحكيم العظيم، وهو شيخ الإسلام يقول رحمة الله عليه: أصل الخوف ما كفك عن محارم الله وما زاد فلا يضر تركه. لماذا؟ لأن الزائد قد يوصل الإنسان والعياذ بالله إلى درجة القنوط. الخوف لا يراد لذاته، إنما يراد لمعان، وهي المعاملة مع الله عز وجل، فيعينك على كثرة الخير وقلة الشر، فإذا حملك على هذا فإنه لا يضرك ما زاد عنه. أما كون الإنسان هو النوع الثاني من الخوف يخرج به إلى ترك المباحات، يقول مثلا: ما آكل الطعام اللذيذ، لماذا؟ يقول: أخاف أن الله يحاسبني عنه. هذا كما ذكر العلماء الورع الكاذب. سئل الإمام أحمد عن رجل يقول: لا آكل الفلوذج. تعرفون الفلوذج؟ نوع من الحلوى. يقول: لا آكل الفلوذج. قال الإمام أحمد: ولماذا؟ يعني ماذا يقول هذا؟ قالوا: لأنه يقول: لا أستطيع أن أؤدي شكرها، يعني خاف من الله أن يأكلها لأنه ما يستطيع. قال: قبحه الله، أو يستطيع أن يؤدي شكر الماء البارد في اليوم الصائف؟ لأنه كان هذا المبدأ كان ما أكلنا ولا شربنا. فهذا ورع كاذب. في بعض الأحيان الشيطان إذا يأس من باب الشر جاء من باب الخير. فالإنسان يكون خوفه منضبط بالعلم، منضبط بأصول الشرع، ولابد من جناحي السلامة: الخوف والرجاء. يعني ما نخاف مرة ولا أيضا نرجو مرة، يعني لحد الإفراط. فيكون الإنسان بين خوف والرجاء، ولذلك وصف الله أهل الجنة بهما. قال تعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، فجمع بين الخوف وبين الرجاء. وقال تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. هذا يدل على أنه لا بد من الجمع بين الخوف والرجاء، وهما كما يقول العلماء جناح السلامة. وشبه السلف الصالح بالجناحين، لأنه لا يستطيع الإنسان أن يطير، لا يستطيع الطائر أن يطير بجناح واحد، بل لا بد له من الجناحين. فإذا كان الإنسان يخاف فقط فلا يأمن أن يقنط من رحمة الله ولا يأس من روح الله والعياذ بالله. وإذا رجي مرة يعني وترك الخوف فإنه لا يأمن من الاستخفاف بحدود الله والوقوع في محارم الله، نسأل الله السلامة والعافية.